نص تحت عنوان لي عط الغدر. يا خي يا سامع خليك حدايا، عطيني البال والخاطر، نترجاك رد الولها بجوارحك صغالية وعود صغى. الصيحات طالع الصريح من دواخل اللحشة، حملة غيوم جيبة حموم وعوافي زاهرة زمر. ما خلات في الدات عماد، ما خلات في الروح زاد، كل شي تلهب وعاد رماد. من اللي عت الخديعة والغدر، من اللي عت طعنات في ظهر، شكون اللي كان سباب، شكون اللي قطع خوال فخيمة لامة الحباب. ناس ظنيتهم خيرة الناس، ناس ماليهم فلوفة خطوة ولا فعيل المحبة شوفة. سرقوا مني العمر سهوة وبغاو يحاسبوني عليه، سرقوا مني ورد وزهر ولا واحد فكر شي يوم. وقت القيلة والشوم بميها نقية يسقيه، يفاقد فيه ومنيد المخالي يحضيه، باش يزهر من تاني بلوان زاهية تهبل العياني، تريح النفس وتزين حوشي ومكاني. فليل فليل شاتي رواص ملحف بحيك الخيانة والخوف، لا قمرة مضوية في سماه، لا نجوم سهرانة معاه، وعلى الضمير غشاوة حاجبة نوار الحقيقة والشوف. جاني رقاص مجية مزروبة، جاني رقاص بقدام مهرودة، وانا وحدي في فراشي بلو ناس يخبط على بابي والعرق من جبين وصباب. كلمني بصوت خافت مبحوح، الحروف منه خارجة جروح، يا مرجنة الفيحة بروايح ونساي مترد الروح، وتفاجي غمة كل مقروح. جيتك والقلب دامي، جيت نخبرك بلسان حامي، الهلية والتباع ناوين بيك الغدر. تجمعوا في الخفة عند جنب البير، بلا سبة بلا موج بشرع، تقدوا بزربة على زور الحكام. ما قرت فيهم عطفة، ما داروا للدم حسبة، كلمة وحدة وقالوها على نغمة مساوية نشدوها. ما الساقية خسارة فيك، ما الساقية ما يروي عراسيك، بس الغرس يدبال وانت يركبك الهبال، وتضيع مضاعت وراك الخريف، وسلبوك من حقك بالسيف. من كثرة الهم اضحكت، لا تحسبوها من القلب الزهوة، راغي السنان غضروبية. وقلت لحالي اياك ما عطيت وما وفيت، ولو وقت الحزة عليهم تخليت. وتذكرت كلام سلاف، واش اللي موالف ياخد يدي، حيت عود نكر الخير قد ما يكبر يبقى سواس. كنت شاريهم بالذهب الغالي، كنت شاريهم بالذهب الغالي، وهما باعوني في سوق النحاس البالي. بلا تعطال بكرت عند السرويه، وقدام الجماعه والعدول حبست ملاكي بلا رجعيه. على الطيار الورد وهالعشقة وهالعشق والكلمه الذهبيه، باش يرتاحوا ونرتاح مرجع الراس اللي ضامني وزاد ما بيا. كانوا عشل الشهده وقالوا الجبح خاوي، هذه وصيه، هذه وصيه كتبتها في سطور، لا تدير الخيف من والا، تجلي الشوك والباله، نتمنى تكون ليك ولغيرك في طريق الظلمه والديجور. الف شمع ونور، الف شمع ونور، الف شمع ونور.